صديقي انا مو صوتي ناعم. صديقي متزوج وما ادري بيه. قاعد يم مرته وفاتح ميكروفون، خابرته: الو حبيبي، شلونك، شو اخبارك؟ مرته سمعت الحكي كله. بويا تخابر بنيه، منو هاي؟ قام عوض صاحبي: لا، هذا صاحبتك، وراح تروح لها. والبنية زعلت ورادت تصير مشكلة وطلاق وصلت بسببي. انا ما ادري بهذا الحكي كله. رجعت وين؟ بيت المعزب. اجت يا هي ام الولد، قالت لي: هاي البنية هاي هذا الولد اللي خابر لك من الساعة وينه؟ قال لي: يمه هذا. اجت لي يابا من الساعة المراة رادت تطلق بسببك. قلت لها: انا شعلي اذا هو هيك صوتي؟ يعني المراة يعني ليش ما عرفتني؟ اذا لك video call زيك السالفة. ما يفيد، وصلت ببيتهم المراة شافتني يلا ارتاحت. هاي سبب يعني. يعني بسبب صوتك كان في عائلة هلا بسبب انفصلت. صوتي، او ايش قد رادت تصير مشاكل بسبب صوتي. شو احكي لي في سولف لي. بعد ثاني لقطه. ايه. مرة من المرات عندي صديق هنا بيتهم بتنومه، دوم بالجيش، عنده جهال اثنين وقاعد ببيته. قلت لي: اذا انت زلمة وصرك سبع، سميني سوسو قدام مرتك وافتح حاكي صوت وخلي مرتك تسمع. يعني انت بتقعد تعمل يعني مقالب. اي، انا اعرف. قلت لك قلت له: خلي صبعك على الكاميرا وسولف. هلا سوسو، مرحبا. قلت له: مرحبا عيوني، شو اخبارك؟ اجت مرته: تعال تعال، يا جات تحكي اياها يا ولد، ايش فيك؟ هذا صديقي. لا الا اشوفها. النوب هي انا متت من الضحك. قال لي: افتح كاميرا. طلعت وجهي، النوب شافتني، الله سكتت. يعني انت قاعد عم يشتغل برفقاته. انا هنا بالجهاز صوتي انعم من الواقع. كمان. اي، فلهذا السبب الناس حسبانه الله يعين مصرقه. رفقاتك لك على المشاكل اللي عم تعمل. الله يعين العالم علي. كثير.